المسؤولية اللي بتجي بعد انك جبت طفلك للعالم انك كيف تكون مجهزه انه يدخل لهذا العالم ويكون قده. ومن اهم النقط اللي نحن لازم نفكر فيها انه كيف نختار له الحضانة، لانه الحضانة هي العالم الاول اللي الطفل بيتعرض له وبيروح له عشان هو يبدأ حياته وياخد منها المهارات اللي هو محتاجها ويكتسبها. فمن اهم النقط اللي نحن لازم ندور عليها في اختيارنا للحضانة انه المكان هذا يكون مرخص، مجهز، يكون فيه بقلبه مساحات واسعة للأطفال، يكون فيه تهوية، ضوء الشمس، يكون الناس اللي فيه ناس عندها استعداد إنه هي تتعامل مع الأطفال بأعمار مختلفة ويقدروا يقضوا معاه يوم كامل من غير كلل أو ملل أو تعب. يجي بعدها إنه الطاقم اللي بيشتغل في المكان يكون معاه certificate of first aid، يعرف يتعامل بالحالات، يكون عندهم معرفة بأقرب لا قدر الله مستشفى أو كيف يتصرفوا، يكون في عيادة فيها دكتور بيجي regular visits على المكان. طب نيجي لفكرة الإدارة وتعامل الأهالي مع الإدارة. الإدارة برأيي لازم يكون جدا متفهمة، لأنه هم عم يتعاملوا مع سن حساس جدا. فهون بنبدأ نحن بنفكر كيف لازم نكون ناس تسمع وبنفس الوقت نحاول إنه نرضي الأمهات والأبهات بمختلف ثقافاتهم والمعايير اللي هم بيدوروا عليها. أما بالنسبة للمساحات الفصول وأعداد الطلاب فهي نسبة وتناسب، يعني ما بيصير أنا أعطي رقم معين لأنه ممكن يكون كلاس كتير كبير، لازم يكون في سوبرفيجن، يعني كل 3 أطفال صغار يكون عندهم 1 adult. أما بالنسبة لموضوع التهوية والمساحات تبعية الألعاب، هلأ يكون عندهم مكان إنه هم يلعبوا ويكون عندهم براح من المدة الزمنية اللي هم ممكن يقضوها في هذا المكان. أما بالنسبة للمونتسوري فهو نقطة مهمة جدا إنه هي اليوم تكون باختيارنا للحضانة، لأنه بالمونتسوري الطفل بيكون عنده فرصة إنه هو يكسبلور، فرصة إنه هو يكون كرياتيف ويقدر ينتج أكتر. من أهم النقط اللي لازم ناخدها بعين الاعتبار ونحن عم ندور على أي حضانة فكرة الشاشات، إنه ما يكون في شاشات في كل مكان في الحضانة أو الأطفال ما بيستخدموها بوقت طويل، ولازم تكون under supervision كتير عالي من إدارة الحضانة والقائمين على هذا العمل. فحتى لو كان موجود فكرة السكرين تايم بالحضانة لازم تتأكدوا إنه هي مو شاشة صغيرة ولا إنه هو وقت طويل، لازم يكون عبارة عن بروجيكتور كبير يشوفوا فيها أشياء بتدل على الرياليتي مش كرتون أو أشياء خيالية. فهي النقطة لو كانت موجودة في الحضانة فهذا يعتبر دليل جيد لاختيارك للحضانة، إنه هي ما يكون متوفر فيها شاشات ويكون الوقت الأكبر متاح لأنه هو الطفل يعيش اليوم الطبيعي اللي هو يلعب، يتبسط، يكون بيستخدم مهاراته الحسية، يتعلم مهارات جديدة، يلعب بالرمل، يلعب بالجاردن، يلعب بالصلصال، يشوف كيف نحن ممكن نكسبوز أشياء جديدة ونطلع للعالم الخارجي الطبيعي. وفي النهاية التغيير اللي بيحصل للطفل هو من أهم النقط اللي نقدر نحكم فيها لو كان اختيارنا صح أو خطأ لهي الحضانة. كيف؟ رح نعرف، استنونا بالحلقة اللي بعدها.